السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعينا الكرام. في الوطن العربي أهلا وسهلا بكم. الحين بنصور تنظيف الأورتشن اللي هو قنفذ البحر. طبعا أنا تاكل شيء يعني حلو جدا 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 وتستمتع به بالطريقة الكلاسيكية الفرنسية. تحس انك فرنسي كده قاعد تاكل شيء حلو. بتقعد تنظف فيها. طبعا في فيديو سابق عن عن هذا سابق بالضبط اليوم 22 23 فبراير اعتقد والله اعلم. اليوم السبت. حاطه الفيلم ونفس اليوم بنطفه. ان طبعا هو يؤكل طازج ما يكونش ميت افضل شيء. عشان قيمته الغذائية الموجودة. طبعا لا ينصح بأكل أكثر من واحدة 2 3 فاهم يعني، فقط لا غير. فلذلك يعني خلي بالكم لأن احنا يعني الله أعلم ما فيه من نسبة كوليسترول. طبعا بتقعد تنظف فيها. في ناس ما شاء الله لا قوة إلا بالله وأنا منهم يعني باخدها بجيبها على طول وهي بشوك. بس أنا يعني إيه، حابب أعيش الدور. أعيش الدور شوي يعني وعملتها كده فرنسي النهاردة في الأكل بتاعي. أكل بالشوكة والسكينة طبعا. وبسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. هي حجمها حلو ما شاء الله، حجمها حلو. تقعد تصبر حلويتها في كده تطلع صبغ حلو. دهان. تقعد كده. وطبعا زي ما قلت لكم في المقطع اللي فات، مش كل نوع من قنفذ البحر بيؤكل. ليس كل نوع من قنفذ البحر يؤكل، ولكن في أنواع يعني صعبة وكده. بسم الله ما شاء الله. هتكون فيها لحمة حلوة. نوقف الفيديو شوي أكمل غسيلها وأظبطها على المي وأجيكم إن شاء الله. أنا ضد إن أنا أقف وأغسل السمك أو أغسل الشيء على المي، لأن الإهدار الماء حرام. حتى لو كنت على نهر جار لا تسرف في الماء. الإسراف فيها ضد مبادئ الإنسانية. طبعا رب العالمين هيسألنا عن الماء ويسألنا عن هذه النعم. نرجع لكم بعد الفاصل البسيط ننظف ونرجع إن شاء الله. السلام عليكم مؤقتا. أهلا بكم من جديد متابعينا الكرام. بعد ما غسلناها ونظفناها من الشوك، وطبعا الأفضل إنك تنظفها أكتر من كده كمان. بصابعك كده بهدوء بتضغط هنا. لما تفتح فتح تلاقي بسم الله ما شاء الله. هي اصلا بسم الله. انت لو سويت كده بس الافضل يعني بسم الله بالراحة. بسم الله بالراحة. شغل بسيطة. شغل بسيطة. شغل بسيطة. فاهم ليه؟ عشان انت هتلاقي بسم الله ما شاء الله ديت نوعها نظيف ما شاء الله لا قوة الا بالله. الاربعة موجودين بس هاد كأنك تشرح بطيخ. بس خلي بالك بسم الله وانت ما شاء الله لا قوة الا بالله. لحمتها وما شاء الله اللحمة بتاعتها طالعة جاهزة. بتشيل تنظف الوسخ اهو على جنب. وطبعا هنحتاج شوف بسم الله ما شاء الله طالعة لحمتها. طالعة لحمتها اهي. لحمتها مش محتاجة اني بس غير اني اجيب شيء اطلعها بيها. خلينا اجيب شيء اطلع فيها. بسم الله الرحمن الرحيم. عندنا طبعا استمر مرحلة بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بغسلها. طبعا بسم الله مفيد شيء عجيب. بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله. هنا في حتة باقية اهي. وهنا ما شاء الله بسم الله ما شاء الله كاملة. اطلعي يا حبيبتي. بسم الله والله يا جماعة شيء حلو. بسم الله. طبعا نشوف هنا ننظف دي كده باجي على المية افضل يعني انت تنظف على المية افضل. يا ما شايف. هنرجع للتنظيف مرة تاني نشوف هذه شكلها ايه. يا سلام لو انت منظفها بايدك. بسم الله ما شاء الله. البطيخ. خلنا انضفها لكم وتشوفوا منظرها وهي نظيفة. اي شيء حلو.
بسم الله. شيء حلو جدا جدا، شيء يعني سبحان الله على نعم الله تعالى علينا. طبعا يعني انا عارف البنات بسم الله ما شاء الله. سوري على المية والمنظر، خليه بعيد كده شوف المنظر. بسم الله لا قوة إلا بالله. أحسن 5 دقائق والله. منظرها حلو، منظرها جميل، منظرها بديع. هذا ولو انغسلت أحسن وتلونت من برا. مناظر جميلة، مناظر. شوف منظرها، سبحانك يا رب، سبحان من خلق وأبدع. طبعا البنات ليهم فناتك كده فيها. نرجع بقى للحمتنا الحلوة. طبعا أنا بنصح كل واحد يعني شغل فرنسويين كده. ننظفها، أنا هنضيفها على المية طبعا، ونحط عليها فقط الليمون. خلنا أوقف المقطع وأرجع بعد التنظيف بعد إذنكم. ورجعنا لكم مشاهدينا الكرام بعد تجهيز قنفذ البحر. بسم الله ما شاء الله. طبعا انا مش هاكل قدامكم، بس يمكن اكل علشان خاطر يعني اشجعكم لان الرسول صلى الله عليه وسلم يعني نهى عن ذلك، او يعني قال يعني امران يعني لا يفضلان، اللي هو انك تسويهم قدام الناس، اللي هو الاكل والنوم. فانا يعني بس انا عشان للتعليم بس يعني فقط لا غير. ممكن اكل قدامك والله اعلم، يعني حسب ما نضيف بعض الليمون. والله ليمونة ما شاء الله قاعدين حطب ما فيها شيء.